أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أحبائي المشاهدين مشاهدي قناة الإمام الصادق الفضائية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله صيامكم وقيامكم، وأمد الله في أعماركم، ومن عليكم بالصحة والعافية لإتمام هذا الشهر الفضيل. تحدثنا في الحلقات الماضية عن مرض القلب وعن القلوب المريضة. هناك طبعا مستويات من الأمراض، كما أن البدن تصيبه بعض الأمراض التي تجعله طريح الفراش، وبعض الأمراض يكون الإنسان فيها يستطيع المشي والأكل وما شابه ذلك. كذلك القلوب لها أمراض، وهذه الأمراض لها مستويات ولها درجات، ولعله من أعظم الأمراض التي تصيب القلب كما ذكره أهل الاختصاص علماء الأخلاق هو مرض الغفلة. القرآن الكريم يشير إلى هذه المسألة. بسم الله الرحمن الرحيم: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة من هذا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. مسألة الغفلة من أخطر الأمراض التي تطرأ على القلب وتطرأ على الإنسان، لأن أهم شيء للإنسان هو مصير الإنسان في حاضره ومستقبله وما يخطط له في قادم أيامه. فإذا كان الإنسان في غفلة يسلب منه ذلك التخطيط ويخسر الحاضر، وبخسارة الحاضر يخسر المستقبل. مسألة الغفلة بالنسبة للإنسان أشبه بالنوم بالنسبة للإنسان قياسا بالإنسان اليقظ. الإنسان اليقظ يكون في حالة يخطط لنفسه ويسيطر على نفسه، أما الإنسان النائم فهو لا يعلم ماذا يجري من حوله وماذا يحدث له. فالإنسان الغافل والعياذ بالله أشبه بالإنسان النائم الذي لا يدري ولا يعلم بما يجري من حوله. وهذا المثل لعله ضربه القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. فالإنسان النائم أشبه إلى حد كبير بالإنسان الميت، وكذلك الإنسان الغافل أعاذنا الله وإياكم أشبه بالإنسان النائم بالنسبة للإنسان اليقظ. الإنسان اليقظ تتحرك فيه الحياة وتعطيه طموحاته وتحركه وتحرك من حوله إذا كان ملتفت إليها. أما الإنسان الغافل والعياذ بالله فلا يدري ماذا يجري من حوله، فيكون في موت شعوري واقعا وفي موت عاطفي، فهو لا يشعر بما يجري من حوله كما في مثل الإنسان النائم، ولا يدري من يحب ولماذا يحب ولأي سبب يحب، فهو يعيش موتا عاطفيا ويعيش موتا شعوريا لا يشعر. وهذا يؤدي بالإنسان إلى مسألة غاية في الخطورة، وهي أنه ليس هو من يحدد مصيره، وليس هو من يحب ويبغض، بل بفرض خارجي يفرض عليه كما يفرض على الإنسان النائم، وهو لا يدري ولا يعلم. لذلك القرآن الكريم والسنة المطهرة حملت على هذا الجانب وعلى هذه المسألة، مسألة الغفلة، حملت عليها حملة كبيرة وحذرت الناس من الغفلة كما أشرنا في الآية المباركة: بسم الله الرحمن الرحيم: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وفي آية ثانية يشير الباري عز وجل: لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاؤك. وفي آية ثالثة: بسم الله الرحمن الرحيم: والذين هم عن آياتنا غافلون. فالقرآن الكريم يشير إلى مسألة الغفلة والأمور التي تترتب عليها والتي تؤدي بالإنسان إلى أن يذهب بعيدا عن الباري عز وجل وبعيدا عن ما يريده الباري عز وجل. وكذلك أحاديث من قبل النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومن قبل أهل البيت عليهم السلام أشارت لمسألة الغفلة ولخطورة الغفلة، وحذرت الناس من هذه الغفلة، حتى أنه جاء في بعض الأدعية: اللهم نبهنا من نومة
غافلين. اللهم نبهنا من نومة الغافلين. الغفلة كذلك لها أسباب أو سبب ولها منشأ. القرآن الكريم تكفل ببيان ذلك السبب وذلك المنشأ. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: رضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. فالإنسان إذا كان طموحه هو الحياة الدنيا وكانت شغله الشاغل وأخذت تفكيره وطموحاته وتخطيطه، فيكون في غفلة عن الآخرة، وفي غفلة عن عبادة الباري عز وجل، وفي غفلة عن التقرب إلى الله سبحانه وتعالى، بل يكون شغله الشاغل وهمه هو الدنيا وحب الدنيا فينسيه. وكما في الأثر: حب الدنيا يعمي ويصم، على اعتبار أن حب الدنيا لا يجتمع مع حب الآخرة، كما في بعض الأخبار أو في بعض الحكم: الدنيا والآخرة ضرتان، أو كما يضرب هذا المثل من قبل أهل بيت العصمة عليهم أفضل الصلاة والسلام: الدنيا والآخرة، أو حب الدنيا وحب الآخرة كضفتي نهر. أحيانا الشريعة تعطينا أمثال من أجل أن توضح لنا الصورة وتجعلنا في الصورة. الدنيا والآخرة أو حب الدنيا وحب الآخرة أشبه بضفتي نهر، كلما اقتربت من إحداهما ابتعدت عن الأخرى. فالإنسان إذا كان محبا للدنيا ومنشغلا بها يكون في غفلة. وكما قال سيدنا ومولانا أمير المؤمنين عليه السلام: كم من ناسج ثوبا ليلبسه وهو كفنه محل كفنه، ويبني دارا ليسكنها ولا يعلم أنها محل قبره. فالإنسان إذا انشغل بالدنيا واهتم بالدنيا لا يلتفت إلى ما يدور من حوله وإلى مصيره. فهذه إذن مناشئ وأسباب الغفلة، والتي تعتبر من أخطر الأمراض التي تصيب القلب: حب الدنيا والاطمئنان بها والركون إليها إلى مستوى يجعل من الإنسان ينسى الآخرة ولا يعمل من أجل الآخرة ومن أجل تحصيل الأجر والثواب والقرب الإلهي. إذن فهذه أسباب أو سبب ومنشأ الغفلة. ما هو العلاج للغفلة؟ لكل شيء سبب وهناك علاجات، ولكل داء دواء. كيف نعالج الغفلة؟ هذه التي تعتبر من أخطر الأمراض التي تصيب القلب، أن الإنسان يغفل ومع ذلك الإنسان غافل عنها. هناك أساليب كثيرة وعلاجات كثيرة تذكر من قبل أصحاب الاختصاص وهم محمد وآل محمد في علاج الغفلة. نذكر بعض هذه العلاجات وبعض هذه الأساليب في دفع الغفلة والابتعاد عن الغفلة. من تلك الأمور الهم بالحسنة. النبي صلى الله عليه وآله وسلم في كلمات له أو في كلمة له ونصيحة لأبي ذر قال: يا أبا ذر هم بالحسنة، أي فكر بالحسنة وفكر بالعمل الصالح، وإن لم تعمل الحسنة يا أبا ذر. والخطاب طبعا لكل من يسمع ويقرأ حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا أبا ذر، أو يا من تسمع كلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم، مجرد الهم بفعل الحسنة والتفكير بالعمل الصالح والهم بالعمل الصالح، هذا من شأنه أن يبعد الإنسان عن الغفلة ولا يجعله من الغافلين. إذن على الإنسان أن يهم بالعمل الصالح، والله سبحانه وتعالى يعطي الإنسان أجر لا أقل يدفع عنه الغفلة ما زال مهتما وهاما بالحسنة وهاما بالعمل الصالح. من الأمور التي تدفع الغفلة وتبعد الغفلة عن الإنسان الصلاة على أوقاتها. الإنسان إذا حافظ على صلواته المفروضة في أوقاتها فإنه لا يعد من الغافلين. في كلمة للإمام الصادق عليه السلام أو الإمام الكاظم عليه السلام قال: اختبروا شيعتنا عند مواطن الصلاة، أو في أوقات الصلوات. الإنسان إذا صلى في أوقات الصلاة فهذا من شيعتنا. على أي حال الصلاة على أوقاتها تطرد الغفلة وتبعد الغفلة عن الإنسان. في حديث عن الإمام الباقري عليه السلام قال: أيما مؤمن أدى الصلوات على المفروضة في أوقاتها أو على أول أوقاتها لم يعد هذا من الغافلين.
إذن مداومة الصلاة في أوقاتها تطرد الغفلة وتبعد الغفلة عن الإنسان. ومن الأمور كذلك التي تجعل الإنسان بعيدا عن الغفلة وتطرد الغفلة عن الإنسان دوام الذكر. الذكر تارة أحبائي يكون في القلب وتارة باللسان. طبعا أعلى مراتب الذكر هو الذكر القلبي، وأقل المراتب مراتب الذكر اللساني. لكن هذا الذكر اللساني والذي يعتبر من أقل المراتب لا يخلو من الفائدة، بل فيه الفائدة الكبيرة لمسألتين. المسألة الأولى أن الإنسان الذاكر لله سبحانه وتعالى الذي يلهج لسانه بذكر الله سبحانه وتعالى، لسان هذا الشخص أدى تكليفه الذي فرض عليه من قبل الباري عز وجل، وهو دوام الذكر لله سبحانه وتعالى. مجرد هذا الذكر الصوري الشكلي في القالب فقط فيه فائدة أنه لسان الإنسان أدى التكليف المناط به، هذا أولا. والسبب الثاني أنه هذا الذكر اللساني إذا واظب عليه الإنسان واستمر عليه لفترة يتحول إلى ذكر قلبي. فالإنسان إذا واظب على ذكر اللسان يكون هناك ذكر قلبي. وكما يذكر بعض علماء الأخلاق مثال لطيف جدا ورائع ومعبر، يقول على الإنسان الذاكر أن يكون مثل المعلم الذي يعلم الطفل الكلام وهو لم يتقن الكلمات بعد، فعليه أن يردد له الكلمة، فإذا سمع تلك الكلمة من لسان الطفل لاطفه وداعبه ورددها كما قالها الطفل، إلى أن يتقن الطفل تلك الكلمة ثم يعيدها المعلم والمربي لكي ينطقها الطفل على شكلها وبشكلها الصحيح. يقول هذا العالم رضوان الله تعالى عليه: فعلى الشخص الذاكر الذي يريد أن يعلم قلبه الذكر أن يردد الذكر اللساني إلى أن ينفتح لسان القلب ويبدأ، وحاله حال المعلم الذي يعلم الطفل الذي لم يتعلم النطق بالكلمات بشكل صحيح إلى أن ينطق لسان القلب بتلك الكلمات، فيبدأ يلاطفه ويداعبه إلى أن يكون هناك ذكر قلبي في أعماق قلب الإنسان، ويكون قلب الإنسان ذاكرا للباري عز وجل. وإذا كان قلب الإنسان ذاكرا للباري عز وجل كان بعيدا كل البعد عن الغفلة. إذن من أخطر الأمراض التي تصيب القلب هي مرض الغفلة والعياذ بالله، وأنه سبب أو أهم أسباب هذا المرض حب الدنيا والركون إليها إلى مستوى تجعل من الإنسان منشغلا في الدنيا وليس له طموح وليس له هدف إلا تحقيق الأماني الدنيوية على حساب الأماني الأخروية والعياذ بالله. وهناك طاردات للغفلة كما ذكرنا الهم بالحسنة والصلاة عند أوقاتها ودوام الذكر، سواء الذكر اللساني ولا ما له من فوائد والذكر القلبي. هناك طبعا أمور كثيرة تركناها رعاية للاختصار. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذاكرين الشاكرين وأن ينبهنا من نومة الغافلين، ونسأل من الله سبحانه وتعالى أن يجعل قلوبنا عامرة بذكر محمد وآل محمد وبذكر الباري عز وجل، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.